السلام عليكم حبابي، مرحبا بكم لاباس، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبنا لكم فيديو على وين تقدر تبات هنا في سوسة وأقل تكلفة. تقدر تبات هنا في سوسة في العاصمة تونس أقل تكلفة في اوتيل نحن نعرفكم عليه. هذا الاوتيل واش تلقى فيه؟ تلقى فيه الفراش نقي، سما تقدر ترقد، سما فراش نقي صراحة. تلقى ثاني فيه lavabo. lavabo هذا العين تاعو دايما تسيل، سما يسيل الماء منو، سما ماشي محطوط هكاك شبح برك، وفوقو مراية. وتلقى ثاني فيه طاقة مطلة على الشارع، سما تقدر في اللي زعما قاعدك حاب تسهر ولا تحل طاقة وتطل على سوسة. وهذا السعر تاعو بالدينار الجزائري تاعنا 200,000 برك خاوتي. والله 200,000 تجي تحط 200,000 وتبات ليلة à l'aise ونقي وكذا ولاباس. ونسيت حاجة ثاني ما قلتها لكمش، فيه طابلة خاوتي، طابلة تحط كي تدخل زعما تجيب فطورك كذايا، تحط فطورك وتقعد تحل طاقة تاكل à l'aise. وهنا ان شاء الله تكونوا قد استفدتوا من هذه المعلومة، ان شاء الله تكونوا قد استفدتوا ودعمونا في هذه الرحلة خاوتي، مازالت الرحلة طويلة بزاف. باش نقول لكم انا partagez و abonnez ودير like، دير like خاوتي، شجعنا بزاف. وانا واش نقول لكم، نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.